السلام عليكم متابعين قناة هاك معلومة. جبت لكم اليوم واحد الخدمة سهلة يمكن لك تدخل فيها 150 درهم في النهار، ولكن هذه الخدمة مناسبة أكثر للشباب، والأكثر من ذلك هاد الخدمة هذه مناسبة لدوك الناس اللي ما كيقدروش يضربوا تمارة، حينتاش غادي تخدم ساعتين في النهار وغادي تحضر 2600 ريال أو 3000 ريال، والخدمة سهلة خفيفة جدا، أو بعبارة أخرى شيء خفيف الوزن وفيه أرباح مناسبة. قبل ما نبدأ في التفاصيل ديال سرد هاد الخدمة، كنتمنى منك أخويا أو أختي تهبط وتضغط على زر الاشتراك وتشجعني بالضغط على زر like. هاد الخدمة سهلة جدا، غادي تحتاج منك sac à dos، غادي تحتاج منك حويجات نقيين اللي خصك تلبسهم. للأسف الشديد حينتاش ولينا في واحد المجتمع ديما كيحكم على المظاهر. يلا طلقنا وقول لنا الخدمة شنو هي. هاد الخدمة بعبارة بسيطة هي أنك غادي تبدا تبيع وتشري في السبورة الخشبية للهواتف. نعطيك الطرق كيفاش غادي تبدا. أول شيء غادي توجد واحد 4000 ريال أو 5000 ريال أو حتى 300 درهم ديال راس المال. غتشد الطوبيس أو الطاكسي تمشي لدرب عمر، تما غتسول على المحلات اللي كيبيعوا الاكسسوارات أو السيبورات أو داكشي اللي كيخص الهواتف. وما تنساش هاد السيبورات الثمن ديالها 2 ديال الدراهم. مني غتشري هذيك الكمية غتاخدها غتجيبها للدار، غتصايب ليها لاستيك. أول حاجة غتفيق تصلي الفجر، سير مارس الهوايات ديالك، قرا كتاب أو كان عندك عمل واحد آخر يمكن لك تعمل هاد العمل الثانوي. في العشية من بعد ما تصلي العصر جيب هذيك السليعة ديرها في sac à dos ديالك وخرج سير للقهاوي. اي واحد حط ليه وحده جوج فوق الطابله، الا كانوا الناس بزاف حط ليهم جوج وشرح لهم بان هذه يمكن لك تحط فوق منها التليفون وتشاهد المباريات، وما تحتاج منك بزاف باش تكون عندك القدره لاقناع الشاري. اللي غتحتاج بزاف هو انك تعرف كيفاش هاد السيبوره كتحل وكيفاش تحط فوق منها التليفون، والثمن ديالها هو 2 دراهم باش غتشريها وانت غتبيعها ب5 ديال الدراهم. نفترضوا في هذاك النهار بعتي 50 بياسه، هذيك 50 بياسه غتخلي لك 150 درهم. وخا تكون غبي جدا وخجول وما كتعرفش تبيع وتشري، غادي تبيع اكثر من 40 بياسه كان وعدك. من بعد هذا الفيديو ما بقاش عندك شي عذر، يجب عليك ان تاخذ بالاسباب وتطرق الابواب وتترك النتيجه للواحد الوهاب. السلام عليكم ورحمه الله.